الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا احد. الله الله اكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم لك الحمد على التمام ولك الحمد على الكمال. ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد اذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل على نبينا محمد مسك الختام وخير الانام وبدر التمام وعلى آله واصحابه وآل بيته افضل الصلاه والسلام اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فانك تقضي ولا يقضى عليك انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي فيها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل خير والموت راحه لنا من كل شر اللهم زينا بزينه الايمان واغفر لنا ما سلف وكان من الذنوب والاثام والعصيان يا رحيم يا رحمن اللهم انا نسالك العفو والعافيه والمعافاه الدائمه في الدين والدنيا والاخره اللهم انا نسالك العفو والعافيه في الدنيا والاخره اللهم انا نسالك العفو والعافيه في ديننا ودنيانا واهلينا واموالنا اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا واحفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا اللهم انا نسالك الثبات في الامر والعزيمه على الرشد ونسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك ونسالك حسن عبادتك وشكر عبادتك ونسالك قلوبا سليمه ونسالك قلوبا سليمه والسنه صادقه ونسالك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم انك انت علام الغيوب اللهم الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنه المحيا والممات ومن فتنه المسيح الدجال يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك اللهم انا نسالك من الخير كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله واجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم رب جبرائيل وإسرافيل وميكائيل، نعوذ بك من حر النار، نعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءه نقمتك وجميع سخطك اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل وحسن الختام عند انتهاء الاجل يا اكرم من سئل يا رب العالمين اللهم امنا في اوطاننا اللهم امنا في اوطاننا ودورنا واصلح ائمتنا وولاه امورنا وايد بالحق والتوفيق والتسديد امامنا وولي امرنا اللهم اجعل عمله في رضاك وخذ بناصيته للبر والتقوى ووفق ولي عهده لكل خير وطاعه وبر واحسان يا رب العالمين اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك نعوذ بك ان نخرج من رمضان كما دخلنا نعوذ بك ان نكون ممن رغمت انوفهم ادركوا رمضان ولم يغفر لهم انت خير الغافرين انت ارحم الراحمين تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وقراءتنا للقران اللهم كما سلمتنا لرمضان فتسلمه منا متقبلا اللهم كما سلمتنا لرمضان وسلمته لنا فتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين اعد علينا يا الله رمضان اعواما عديده وازمنه مديده ونحن في خير وصحه وحياه رغيده اللهم لا تجعل هذا اخر العهد بهذا الشهر الكريم اللهم اجمعنا في هذا المكان المبارك اللهم اجمعنا في هذا المكان المبارك وفي ايام هذا الشهر المبارك سنين عديده وازمنه مديده ونحن في خير وصحه وسلامه وحياه رغيده اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولمن اوصانا بدعاء الخير ولمن احبنا فيك واحببناه فيك عم الجميع بالرحمه والرضوان وعاملنا واياهم باللطف والاحسان واجعل عاقبه امرنا يا مولانا عندك العفو والصفح والغفران والعتق من النيران اللهم في ختام ليلتنا هذه اجعلنا من الفائزين برضوانك، اللهم اجعلنا من الفائزين برضوانك، والمُعتقين من نيرانك، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، نعوذُ بك من خِزيِك، ومن كشفِ سترِك، ونسيانِ ذِكرِك، والانصِرافِ عن شُكرِك يا رب العالمين، اللهم إنا نسألُك من خيرِ ما سألَك منه عبدُك ورسولُك محمدٌ صلى الله عليه وسلم وعبادُك المُؤمنون، ونعوذُ بك من شرِّ ما استعاذَك منه عبدُك ورسولُك محمدٌ صلى الله عليه وسلم وعبادُك الصالِحون، اللهم إنا نعوذُ برضاك من سخطِك، وبمُعافاتِك من عقوبتِك، وبك منك لا نُحصِي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسِك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر، الله Allah'u Ekber Allah'u